ازيكم عاملين ايه؟ انا زياد ورجعنا لكم بالسلسله المفضله، والنهارده هنتكلم عن عبثيات الافلام والمسلسلات الهنديه. فقبل اي حاجه كده انزل لي بالانترو. ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ ايه القرف ده؟ ايه القرف ده؟ ايه القرف اللي انت عملته ده يا يعقوب؟ ايه القرف ده؟ طيب. ايه القرف ده؟ خلينا في القضيه ايه الاساسيه. القرف طيب. ده؟ ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ ايه القرف ده؟ ఆ నీళ్ళు తాడు ఇటువంటి يا باشا بجد شابوه على الواقعيه. هو فعلا القلب يكسر الازاز ويخش الجسم المريض اللي في المستشفى ويتوصل لوحده كمان ويتغلف لو عايز. علشان كده بقى اوعى ترد على ارقام غريبه علشان ما يحصلكش زيه. पीछे हटो मुझे थूकना है هما بيتعاملوا مع الرصاص على اكنه لب. ده كمان يا باشا بيضرب متعدد ببقه، انت متخيل؟ अरे मैं पूजा करूं या नहीं करूं मेरी मर्जी। ये मुतरनीब बचाओ मेरी भाभी आराम से पीयूष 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 यहाँ से सॉरी चाची ये खोलो निकालो ये والله هي ضربتك ببطن ايديها مش رجليها علشان تطير المسافه دي كلها. لا ده كمان راحت عند الستاره وقال ايه، الستاره لفت على رقبتها واللي معاها مش عارفين كمان يفكوها. هي مش مربوطه بسلبه والله، ده ستاره يعني تفكها لوحدها عادي. ये क्या हुआ मेरे लाल? ये क्या हुआ? ये क्या हुआ मेरे लाल? अपनी जशोदा से मुंह मत मोड़ मेरे लाल, मेरे लाल, मेरे नंदलाल। انا حقيقي ما لقيتش رد على الفيديو ده، فلو لقيت انت اكتبوا لي تحت في الكومنتات. ما هو ما تخلوناش نتجنن برضو. تتقطع من حركه زي دي ليه؟ ليه رجلك تتقطع من حركه زي دي يا عم بنوكيو؟ ولو لاحظت اصلا هتلاقيه بيمشي عادي في الفيلم ولكن رجله لسه مقطوعه. انت مال امك انت مالك وانت مال شكلك وانت مال اهلك، انت مالك انت؟ مش شغلتك انت خالص، مش حدوتك انت خالص، مش موضوعك انت خالص، لا شغلك ولا شغل الست والدتك ولا شغل حد خالص، مش موضوعك انت خالص. انت ايه قله الذوق دي؟ وايه البجاحه اللي احنا فيها دي؟ ده حاجه عجيبه بصراحه، حاجه عجيبه جدا والله العظيم، حاجه عجيبه جدا. لم ارى في حياتي تدخل بالشكل ده. انت مالك انت يا اخي؟ اما انك سئيل، ده ايه افرح واضحك انسى انسى العمر بيعدي يا حبيبي، سنة راحت يا حبيبي، سنة راحت يا حبيبي، بتكبر يا حسين، بتكبر يا ولد، عيش يوم.
بس كده ده كان الفيديو بتاعنا. ما تنساش اللايك والاشتراك عشان يوصل لك كل جديد، وما تنساش تشوفوا الفيديوهات اللي فاتت. اشوفكم على خير. كان معاكم زياد، السلام عليكم. ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ ايه القرف ده؟ ايه القرف ده؟ ايه القرف اللي انت عملته ده يا يعقوب؟ ايه القرف ده؟ طيب ايه القرف ده؟ خلينا في القضيه الاساسيه. ايه القرف ده؟ ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ ايه القرف ده؟